أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله الله. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ما شاء الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله بارك الله. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. حياك الله. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. بارك الله شيخ، بارك الله. يا رب. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله الله الله. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله الله الله. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله. زادك الله في صوتك. يا رب. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا
خاصتي. الله نعرہ تکبیر. आवाज थोड़ी सी मंजूर है. कुल आमिनू बिही औ ला तुमिनू. माशाल्लाह माशाल्लाह. बुजुर्ग अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, नौजवान खामोश बैठे हुए हैं. बुजुर्गों के लिए कह दें माशाल्लाह. वयक़ूलून सुब्हान रब्बिना इन कान वअदु रब्बिना लमफ़ऊला. अल्लाह अल्लाह अल्लाह. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله الله. زين الله صوتك وأعظم الله أجرك. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الله أحسنت وأجملت يا شيخ. الله أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله الله. قل ادعوا الله الله الله. قل ادعوا الله
يا شيخ أنا أدعو لك الله يجعلك في أهل الجنة من أهل الجنة. الله. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الله الله. سبيلا وقل الحمد لله. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. زين الله صوتك أطال الله عمرك. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. الله. ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم الله الله الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبح اسم ربك الأعلى. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى. ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي قدر فهدى. الذي أخرج المرعى فجعله
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الله الله الله. قد أفلح من تزكى. الله الله. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. الله الله. بارك الله يا شيخ. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله. زين الله صوتك، زين الله صوتك. بارك الله فيك. آمين. أحسنت وأجملت. إن هذا لفي الصحف الأولى. ما شاء الله. صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. يا رب يا رب. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله الله. بأن ربك أوحى لها. الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها يومئذ
بارك الله في عمرك أطال الله عمرك. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره الله الله الله. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق